بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم مجددا في قناة تيكي تاكا مات من فيديوهات هذه القناة الذي سوف نعرض فيه إن شاء الله تمرين 65 صفحة 56 من كتاب المفيد في الرياضيات للسنة الثالثة إعدادي، وذلك استجابة لطلب إحدى متتبعات القناة. هذا التمرين الذي يتناول مفاهيم الترتيب والعمليات، لذا سوف نعتبره تمرين من تمارين الاستعداد للامتحان الموحد لدورة يناير 2020 إن شاء الله. إذا معطيات التمرين هي كالتالي: ليكن x عددا حقيقيا بحيث x محصور ما بين 1 و2، يعني أكبر من أو يساوي 1 وأصغر من أو يساوي 2. نضع e يساوي x أس 2 زائد 4x زائد 1. أولا ألف، بين أن x أس 2 محصور ما بين 1 و4. باء، حدد تأطيرا للعدد e. ثانيا ألف، تحقق من أن e يساوي x زائد 2 الكل أس 2 ناقص 3. باء، حدد تأطيرا آخرا للعدد e. إذن على بركة الله لننطلق في حل هذا التمرين. إذن x عدد حقيقي بحيث x محصور ما بين 1 و 2، يعني أكبر من أو يساوي 1 وأصغر من أو يساوي 2، و e تساوي x أس 2 زائد 4x زائد 1. إذن أول شيء سوف نقوم به هو لنبين أن x أس 2 محصور ما بين 1 و 4. إذن سوف ننطلق من المعطيات بطبيعة الحال. إذن لدينا حسب المعطيات أن x محصور ما بين 1 و 2، إذن أكبر من أو يساوي 1 وأصغر من أو يساوي 2. إذن سوف ننتقل مباشرة إلى الرفع للمربع، وذلك لأن كما تلاحظ أن 1 و 2 هما عددان موجبان. إذن عندنا الحق مباشرة نمر المربع ونرفعوا كل شيء أس 2. إذن داكشي اللي غادي يكون عندنا، غادي يولي عندنا x أس 2 محصور ما بين 1 أس 2 و 2 أس 2. يكفي الآن فقط الحساب من أجل إيجاد تأطير ديال العدد x أس 2، وبالتالي فإن فعلا x أس 2 ستكون محصورة ما بين 1 و 4. إذن 1 اللي هو 1 أس 2 و 4 اللي هو 2 أس 2. لنمر الآن إلى الإجابة على سؤال باء. إذن لنحدد تأطيرا للعدد e كما مطلوب في السؤال باء. إذن e الكتابة كما تلاحظ هي الشكل التالي: x أس 2 زائد 4x زائد 1. إذن ما سوف نقوم به هو يعني تجميع تأطير أو عناصر ديال التأطير ديال x أس 2 و 4x ونزيدهم بعد 1 لجميع العناصر ديال التأطير المحصل عليه. ديجا عندنا التأطير ديال x أس 2 ها هو. إذا اللي بقى ليا هو فقط أنني نلقى التأطير ديال 4x ومن بعد نجمعهم، عاد نضيف 1 لجميع العناصر ديال التأطير المحصل عليه. إذا هادشي اللي غادي ندير، غادي نحتفظ بالعلاقة الأولى اللي لقيت في السؤال السابق. إذا هادشي اللي غادي ندير، لدينا حسب السؤال السابق x أس 2 ستكون محصورة ما بين 1 و 4. غنسمي علاقة رقم 1 لأن مازال غادي نرجع ليها. عاوتاني غادي ندوز دابا التأطير ديال اكس او ديال 4x. اذا لدينا حسب المعطيات ان اكس محصور ما بين 1 و 2. اذا كما تلاحظ حسب المعطيات غادي يبقى لي فقط انني نضرب في 4 جميع العناصر ديال التأطير. اذا بتطبيق الخاصيه ديال ضرب متفاوته او ضرب عناصر تأطير، يعني عناصر متفاوته او ضرب عناصر تأطير في نفس العدد الموجب، لا تتغير او لا يتغير رمز المتفاوته، كتبقى عندي كما هي. اذا هادشي اللي غادي يبقى عندي هنايا مباشره غادي نضرب في 4، غادي يبقى عندي نفس الرمز ديال المتفاوته، ما غاديش يتغير كما تلاحظ هنايا. من بعد غادي يبقى لي فقط غير نحسب ونلقى التأطير الثاني. اذا هادشي اللي غادي يوقع هنايا، غادي يولي عندي 4x محصور ما بين 4 و 8، هذه غنسميها علاقه رقم 2. من بعد اش غادي ندير؟ غادي نجمع العلاقتين 1 و 2، واحد ديال السؤال السابق و 2 اللي لقينا دابا، غادي نلقاو تأطير جديد اللي هو ديال x أس 2 زائد 4x اللي غنلقاه محصور ما بين 1 زائد 4 و 4 زائد 8. من بعد غادي نستنتج فعلا بأن x أس 2 زائد 4x غيكون محصور ما بين 5 و 12. اش غيبقى ليا؟ غادي يبقى ليا باش نلقى الكتابة او التأطير ديال الكتابة ديال او، يبقى ليا فقط انني نضيف 1. ملي غنضيف 1 هنايا خصني نضيفو لجميع العناصر اللي هنايا 5 و 12.
اذا داكشي اللي غادي ندير، اي ان اكس اس 2 زائد 4 اكس زائد 1 سيكون محصور ما بين 5 زائد 1 و 12 زائد 1. اذا ضفت 1 لجميع عناصر ديال هذا التأطير، ومنه فان شغيولي عندي او غيكون محصور ما بين 6 و 13، حيت او هو هذه الكتابه هذه اللي هنايا. اذا هذا في كل ما يخص السؤال باء. لنمر الان للسؤال الثاني. المطلوب فيه هو التحقق فعلا من ان او الكتابه او هي اكس زائد 2 الكل اس 2 ناقص 3. اذا بالنسبه لهذا الاثبات او اثبات متساويه ايا كانت في الرياضيات، فلا بد من الانطلاق من احد الطرفين لايجاد الطرف الاخر، وذلك عن طريق التساوي. اذا غالبا هنا غنطلقوا من هذا الطرف الايمن باش نلقاو او، يعني الصيغه او في الاخير. علاش؟ لان التلميذ هو متعود انه ينطلق يعني النشر دائما كيجي بالنسبه ليه سهل من عمليه التعميل. اذا هادشي اللي غادي نديرو، غادي ننطلقوا من الطرف الايمن. لدينا اكس زائد 2 الكل اس 2 ناقص 3. اذا كيف ما تلاحظ هذه الكتابه هذه هي كتابه متطابقه. رقم 1 غادي نحاولوا مباشره نطبقوا المتطابقه. اللي ما عرفش المتطابقه نحاولوا عاوتاني نذكروا بها. فالمتطابقه رقم 1 هي الشكل التالي: ا زائد ب الكل اس 2 كتساوي ا اس 2 زائد 2 في ا في ب زائد ب اس 2. اذا يكفي هنايا نعرف شكون كيلعب الدور ديال ا وشكون كيلعب الدور ديال ب. اللي كيلعب الدور ديال ا هنا هو اكس، كيلعب الدور ديال ب هو 2. اذا باش ننتقلوا للكتابه المنشوره ديال المتطابقه، فيكفي انني نعوض يعني على شكل ا اس 2 زائد 2 ا ب زائد ب اس 2. اذا كما قلنا ا ديال هذه المتطابقه هو اكس. اذا شغيولي عندي اكس اس 2 زائد 2 في ا في ب، غادي نكتبها بدلاله هاد العناصر هادو كيلعبوا الدور ديال ا و ب. اذا 2 في اكس في 2 غتعطيني 4 اكس، يعني تولي عندي اكس اس 2 زائد 4 اكس زائد ب اس 2. ب ديال هذه الكتابه بالنسبه لهذه الكتابه هو 2، يعني ب اس 2 يعني 2 اس 2 اللي هي 4. اذا غتولي الكتابه من بعد غتولي هي اكس اس 2 زائد 4 اكس زائد 4 ناقص 3 اللي دائما تابعني في الحساب، ها هي وضعتها انايا. من بعد غيبقى لي فقط انني نحسب ما بين 4 و 3 هذه العمليه ديال الفرق اللي غتخلي لي في الاخير اللي هي 1. وهذه الكتابه هذه ما هي الا الصيغه او اللي جات في المعطيات. اذا هكذا كنكونوا ثبتنا فعلا بان فعلا او يساوي اكس زائد 2 كل اس 2 ناقص 3. السؤال باء قال لك لنحدد تأطيرا اخرا للعدد او. اذا كيف ما شفنا حسب المعطيات ان او يعني هي اكس اس 2 زائد 4 اكس زائد 1. الكتابه اللي ثبتنا يعني في السؤال الف يعني من السؤال 2 انه عنده كتابه اخرى اللي هي اكس زائد 2 الكل اس 2 ناقص 3. اذا التأطير يعني باستعمال الصيغه اللي جات في المعطيات فديجا خدمناه في السؤال السابق، يعني في احد الاسئله السابقه، السؤال 2 او السؤال باء من سؤال 1. الان غادي نحاولوا نديروا التأطير انطلاقا من الكتابه المحصل عليها يعني في هذا السؤال هذا السؤال الف من سؤال 2. اذا اش غادي ندير؟ غادي نحاول انني نأطر اكس زائد 2 الكل اس 2. عاد من بعد التأطير هذا العناصر ديالو غادي نقص منها 3. اذا هادشي اللي غادي ندير، لدينا حسب المعطيات ان دائما كنطالقوا المعطيات اكس محصور ما بين 1 و 2. من بعد اش غادي ندير؟ غادي نضيف 2، غادي نزيدوا 2. اكس زائد 2 غتكون محصوره ما بين 1 زائد 2 و 2 زائد 2. اذا خصني نضيف لجميع عناصر هذا التأطير نفس العدد اللي هو 2. ما كتغيرش الرمز كيبقى هو ما عندناش مشكل على مستوى عمليه الجمع. اذا غيولي عندي اكس زائد 2 غيكون محصور ما بين الحساب هنا اش غيعطيني 3 والحساب هنا اش غيعطيني 4. 2 زائد 2 هي 4 و 1 زائد 2 هي 3. من بعد اش غادي ندير؟ غادي نمر المربع. هادشي كامل غنرفعوا للمربع. عندي الحق لان العناصر هنا ديال التأطير كلها موجبه. اذا هادشي اللي غادي يوقع هنايا اي ان اكس زائد 2 الكل اس 2 سيكون محصور ما بين 3 اس 2 و 4 اس 2. غيبقى لي فقط غير الحساب هنايا. غادي نحسب اش غيولي عندي اكس زائد 2 الكل اس 2 محصور ما بين 3 اس 2 اللي هي غتعطيني 9 و 4 اس 2 اللي هي غتعطيني 16. من بعد اش غادي يبقى ليا؟ غادي يبقى ليا فقط انني نطرح من هاد العناصر كامله العدد 3. اذا هادشي اللي غادي يوقع باش نطيح في الصيغه اللي لقيت في السؤال السابق. اذا هادشي اللي غادي ندير 9 حيت منها 3 انا نفس الشيء زائد 2 الكل اس 2 ناقص 3 وهنا 16 ناقص 3. بقى ليا الا الحساب دابا والتعويض ديال هاد الصيغه هذه
أو باش نلقى تأطير آخر للعدد أو، ومنه فإن أو سيكون محصور ما بين 6 و 13. إذا التأطير الآخر أو تأطير بطريقة أخرى تلقاو به نفس التأطير اللي لقيناه في الكتابة السابقة. إذا هذا تأطير للعدد أو بطريقة أخرى. هناك بعض الحالات اللي ممكن تلاقاو مع متساويات. المهم غادي نشير لهذه القضية هذه، ولكن كتلقاو التأطير يعني بصيغة يختلف عن صيغة أخرى. إذا هذه فقط ملاحظة تنقولها لكم. وإلى هنا ينتهي هذا الفيديو، وإلى فيديو آخر إن شاء الله. نتمنى أن ينال هذا العمل المتواضع إعجابكم وأن تعم الاستفادة، وشكرا مرة أخرى على المتابعة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى فيديو آخر إن شاء الله اللي غادي نشوفوا فيه الاستعداد أو نماذج لتمارين الاستعداد للامتحان الموحد دورة يناير 2020. وفق الله الجميع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.